السيدة والسادة، مساء الخير وأهلا بكم من جديد. اليوم نواصل معكم الغوص في أعماق المجتمع المصري، نناقش قضايا أبنائه ومشاكلهم في داخل الوطن وخارجه. اليوم نتحدث عن العلاقات الثنائية بين مصر وجيرانها. السيدة والسادة، هناك بعض العلاقات بين بعض الدول قدرية ليس فيها اختيار، خلقت لتبقى، وربما يبدو هذا هو التوصيف الأدق لوصف العلاقة بين مصر وليبيا. وربما يكون احتفال ليبيا بمرور 40 عام على ثورة الفاتح التي دعمتها مصر منذ انطلاقها مناسبة جيدة لطرح أسئلة مهمة حول العلاقة بين الدولتين ومستقبلها. السادة والسادة، بعد 40 عام من ثورة الفاتح، هل حققت ليبيا علاقات ومكاسب دولية جيدة؟ كيف تطورت العلاقات المصرية الليبية؟ وهل الاستثمارات الليبية في مصر هي انعكاس جيد لتلك العلاقة؟ وهل هناك تفضيل لمصر في حجم الاستثمارات مثلا؟ وفيما يتعلق بالإجراءات التنظيمية الأخيرة في ليبيا، هل جاءت ضد العمالة المصرية أم جاءت للتنظيم؟ وكيف يمكن منع الهجرة غير الشرعية إلى أوروبا عن طريق ليبيا؟ لماذا أصبحنا نسمع كثيرا عن أحكام إعدام ضد مصريين في ليبيا؟ وما هو الدور الذي تلعبه الوساطات الليبية في إنقاذ أرواح المحكوم عليهم؟ السادة والسادة، نحن لا نتحدث فقط عن 40 عاما الماضية، نحن نتحدث عن علاقة أخوة وجيرة وشراكة تاريخية بين مصر وليبيا، نناقش قضاياها ومشاكلها وهمومها مع المسؤول الأول عن هذا الملف. نستمع اليوم إلى وجهة نظر السيد أحمد قذاف الدم، المبعوث الشخصي ومنسق العلاقات المصرية الليبية. أهلا بك معنا النهاردة. أهلا وسهلا. واسمح لي أن أبدأ معك 40 سنة من الثورة، هل ما زال هناك ثورة؟ 40 سنة مش كفاية احتفال؟ ألم يحن الوقت لكي تكون هناك دولة ونتوقف عن الثورة؟ أولا بسم الله الرحمن الرحيم، كل سنة وانتم طيبين وأهلنا في مصر والعالم الإسلامي بهذا الشهر الكريم الذي أنزل فيه القرآن، شهر مبارك فيه بدر وفيه 10 رمضان وفيه أيام مجيدة عاشتها هذه الأمة. واحتفلنا به أيضا منذ أيام بثورة الفاتح من سبتمبر العظيمة التي تفجرت منذ 40 عام على الأرض الليبية وما زالت مشتعلة وما زالت تحمل المبادئ والقيم والهمم، ما زالت تحلم بمستقبل الأمة العربية والإسلامية وأفريقيا أفضل، وما زالت تحلم بالعدل والمساواة، وما زالت تحلم بأن ينتهي العسف والجور. وطالما هذا قائم، إذن الثورة متطلباتها قائمة، يعني ظروف الثورة لم تنتهي حتى تنتهي الثورة. نتمنى أن تنتهي الظروف حتى يصبح الناس سعداء والمستقبلين. السؤال هنا يعني استمرار الحلم بالعدالة واستمرار الحلم بالوحدة والحلم بتحقيق 40 عام الآن، ألم يحن الوقت لكي تتحول هذه الأحلام إلى حقيقة؟ ألم تتحقق أي جزء من هذه الأحلام؟ أم أن الثورة هي قدر لليبيا سوف تعيش معه طالما بقيت مبادئ ثورة الفاتح؟ الفتح هي صرخة حرية، يعني ظهرت، نحن جزء على الأرض الليبية، طبعا جزء من أمة وجزء من ثورة، نحن امتداد لثورة العربية، ثورة عبد الناصر وثورة العراق وسوريا والسودان، ثورة الأمة التي تبحث عن ذاتها، تبحث بعد مرحلة الاستعمار. الأمة تائهة هكذا، قسمت لدويلات، مزقت، مضطهدة، مهانة، لا تستطيع أن تحل مشاكلها، ليس فيها إلا التخبط والضياع والمهانة والهوان الذي نعيشه الآن. أما على الأرض الليبية فليبيا، الثورة الليبية حققت على الأقل على الأرض الليبية طردت القواعد وطردت الطليان، وفرضنا إرادتنا على المستعمر الماضي، وانتزعنا منه اعتراف بالاعتذار وبالتعويض، فرضنا إرادتنا، وها نحن نصل لعيد 40 بحمد الله فوق جسر من الإنجازات الكبيرة. ولعل الاحتفالات اللي شاهدتموها هي ليست كبقية الاحتفالات، يعني عندما يشارك أكثر من 60 رئيس دولة في احتفالات ثورة، وهذه الدول جميعها كانت لها علاقة بليبيا، وكانت ليبيا طرف في
تحريرها وساندتها ووقفت معها، وهذا نوع من الوفاء لهذه الثورة العظيمة. أن يشارك أكثر من 45 جيش في استعراض في الساحة الخضراء في ليبيا، هذا أيضا رد آخر أو إجابة أخرى على هذا السؤال. عندما يكون أهلنا في ليبيا سادة كل يحمل تاجا على رأسه، يعني شريك في السلطة وفي الثروة وفي السلاح، بعد أن كان مهانا تحت أقدام الطليان والعهد المباد والقواعد والعسف والجور والاستغلال، هذا أكيد على الأرض الليبية تحقق أن يكون هذا الشعب الصغير في العيد 40 نرأس الجمعية العامة ونرأس الاتحاد الأفريقي وأعضاء في مجلس الأمن. هذا أكيد مجد كبير لأهلنا ولهذا الشعب الصغير الذي في شمال أفريقيا، الذي يحييه هذا المساء، الذي لولاه هذا الشعب وجهده وجهاده ما كنا وصلنا إلى هذا الذي نحتفل به اليوم. 40 عام مرة أخرى، دعنا نتوقف عند رقم 40 باعتبار أنه رقم مهم في الواقع في تاريخ ليبيا اليوم. 40 عام من الثورة، ألم تصل الثورة بعد إلى مرحلة إلى سن النضج، دعني أسميها، لكي تتحول من مفهوم الثورة إلى مفهوم الدولة المستقرة، أم أنه من المفضل أن تظل ليبيا في صورة ذلك أو تلك الدولة المتمردة الخارجة، مش المتمردة مفهوم التمرد العام، ولكن المتمردة عن العرف، المتمردة عن الوضع العام، الدولة التي دائما إما مثيرة للمشاكل أو وراءها مشاكل. هل وصلت ليبيا، هل انتهت ليبيا من تلك المرحلة؟ هل وصلت إلى مرحلة الدولة، إلى مرحلة سن الرشد بالنسبة للثورة؟ أعود مرة أخرى، إذا رأينا أن ليبيا هي ليبيا دولة هكذا مستقلة ذات سيادة كما يرى بعض الدول، نحن دولة خلاص منذ عام 77، منذ إعلان قيام سلطة الشعب، انتهى مجلس قيادة الثورة وجلس الليبيين أحرار على الكراسي، وعندما انتزعوا العرش من الملك والعهد المباد وأصبحوا سادة على كراسيهم ويملكون السلطة ويقررون ما يشاءون على الأرض الليبية، كان ينبغي أن تنتهي الثورة عند هذا الحد. لو كانت ليبيا فقط أصبحوا سادة شركاء لا أجراء، أصبحوا المبادئ الرئيسية للثورة، يكون المبادئ الرئيسية لقيم الثورة الجديدة. الثورة هي حالة رفض لواقع والتمرد عليه، ورفض للتقليدية